إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد هذه الواحد الخاتم الواسع الناصر العجبا وعلى آله أسرارك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد هذه الواحد هذه الواسع الناصر العجبا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah.